ها هي جات عاوتاني هاد اخبار السوق، فما كاين شي اخبار ملاوطه جايباه. واش دابا انت ما عندك ما يدار جالسة مقابله حنايا؟ المغرب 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 2025 2026. تيدوري ساتي تشويش لهاد قبطي شي اتجاه اخر، اولا عندك التبصيل ما كيدورش. يلا غنسمعوا هاد الاخبار مفرحة، قالت لك سيدي اخبار مفرحة على المغرب، غنسمعوا يلا. ومرة أخرى أرى الأجواء الرياضية بتشتعل بالفرحة من جديد في شوارع المغرب، وذلك لأنني أرى أن حظوظ المغرب الرياضية ستكون حليفا رياضيا بارزا لها، وخاصة بالمونديال 2026. هيدا خبر حلو. مع كل التوفيق لفريق المغرب بالحدث الرياضي للمرة الثانية والثالثة والرابعة. حتى نهتف دايما ديما المغرب ديما المغرب. والله يفرحك، هذه بعد خبيرة زوينة. واخا انا كنسمع الصوت ديال l'ambulance، اسمع صوت l'ambulance. اشنو غديري؟ وتي يربح اللي يجي من جهتك بالناقص منه وبالناقص وعاقلين عليك. وانت واخا كون يجي هذا 2026 كاس العالم نديو على مجرتك انتيا، وعا بالناقص ما عندنا ما نديرو به، عا بعدي منا. ها انت اسمع، والله الا l'ambulance واقيلا في estafette. اسمع الصوت، اخبار النحس. ها كيف هاكي الخبار. ها.